اللي فوق في حبايتين برضه حاطينهم له كده قدام باب المصيدة. دخل اهو اتكل اول حباية وواقف على البوصة، المفروض كانت تنزل ولكن معلقة طبعا كالعادة. طلع تاني هوبا قفلت عليه. الصيادة يا جماعة اللي على الأرض اللي داخل عليها دي السوا زقران شوية. ودي مصيدة برضه من المصايد تنباع في سوق الجمعة في السيدة عيشة. حاطين له حبايتين بره كده زي فخ زي ما انتوا شايفين، بحيث ان هو ياكلهم ويطمن يدخل يعني، ولكن محدش اهبل. ضحك علينا وكل الحبايتين اللي بره، كل حباية وساب حباية ومشي. هو جاي عاوز يدخل اليمام. طلع اهوت قدام المصيدة التانية اللي فوق في حبايتين برضه حاطينهم له كده قدام باب المصيدة. دخل اهو اتكل اول حباية وواقف على البوصة، المفروض كانت تنزل ولكن معلقة طبعا كالعادة. طلع تاني هوبا قفلت عليه، وهو راجع داس على باب المصيدة قفلت عليه. كده هو في المصيدة. عاوز اللي ينصبها على اقل حاجة، على حاجة بسيطة جدا. طبعا انا هستنى شوية لان في طائر تاني جاي معاه. الطائر التاني جه يا جماعة على الارض اهو. انا فصلت بس شوية كده على ما ينزل، كان واقف فوق على الساق. كان الحباية بتاعت مصيدة السيدة عيشة اهوت، وكان التانية اوبا ها علقت. كانت عايزة تتنصب على حاجة اقل من كده. تاني زميله فوق في المصيدة اهو، بس خلينا مع ده تحت الاول. هو طبعا لو شاف زميله او
حس بيه ان هو فوق هيطلع له، وهيدخل المصيدة التانية في اي عين من العيون التانية. هو عمال يبص فوق اهوت، ولكن انا حاطط له طبعا حبايتين اهوت بره. كل برضه الحباية اللي بره ومشي. بنحط حباية كده ايه جرة رجل، بحيث حباية تجيب حباية وحباية جابت شريط والشريط جاب حبس بقى في المصيدة. ايوه يا مسهل. هو جعان يا جماعة. يا مسهل. واقف على باب المصيدة. اوه، جات له حمامة طيرته وخلت باب المصيدة قفل. طيب احنا كده بقى معانا، هي هتدخل بالمخ. بالنسبة للحمامة هتدخل اي مصيدة بالمخ. اهي بصوا، ده خايفة برضه زقران. لو كانت صبرت ثواني بس على ما المصيدة تمسكه، ولكن جاية زي اللي جاية تنقذه. بس تنقذه من مين؟ ده السطح كله مصايد، ده مفيش عصفرة بتعدي لو ما بتتمسك من هنا. حاول اصغر لكم شوية علشان اجيب لكم الجوز. اتمنى بس يكون يا رب التصوير واضح. يا مسهل. هتمسك الحمامة. واعية برضه، حاسة ان ده فخ وخايفة. جات الحمامة من الناحية التانية، رايحة على مصيدة من مصيد السيدة عيشة برضه. عدت من فرحها. المصيدة دي لو كانت سابتها الحمامة دقيقة واحدة كان زمانها مسكت، خلتها قفلت على الفاضي. ولكن الحمد لله في مصايد كتير زي ما انتم شايفين. طلعت اليمامة فوق، هتشوف زميلتها، هتحاول تدخل لها دلوقتي. بتدور على مدخل تدخل لها منه زي ما انتم شايفينها فوق. والحمامية طبعا انا جايب لكم الاتنين مع بعض عشان اللي تتمسك نشوفها. حمامية داخلة برضه على المصيادة التانية اهي. كويس انهم قربوا من بعض علشان نجيبهم الجزء في التصوير، ما يبقاش واحدة هنا واحدة هنا. كده الحمامة نقدر نقول اتمسكت. انا بحاول بس الاضاءة.
الحمامة مجرد ما هتدوس تدخل جوه هتتمسك. ده لو دخلت يعني. هي كلت الحبيتين اللي بره اللي احنا حاطينهم زي فخ كده، جر رجل يعني، ونقلت على العين التانية برضو. اليمامية اللي فوق دي غبية شوية، يعني البوص محطوط وطالع ومع ذلك عمالة تلف ومش راضية تنزل على البوص. مش عارف هي محذرة وخايفة ولا هي مش فاهمة ولا ايه بالظبط. هي الحمامة وقفت على البوصة اللي يميت هناك، يعني المفروض تفهم بقى. ايوه كده، ايوه كده، خلاص حطت رجليها على اول خطوة في طريق النجاح. كلت الحبيتين اللي بره، بمجرد ما هتنط تعدي من على البوصة هيقفل عليها الباب برضه. ها، هوب. الحمامية اللي بره عمالة تطفطف مخوفة اليمامية. ها، هوب بقى. اوه يا خسارة. الحمامية عايزة تدخل لليمامية اللي مقفول عليها، واليمامية التانية دخلت وعلقت برضه المصيدة. الحمامية لو دخلت مع القبع هتقفل عليهم الجوز كده لو دخلت، لأن الحمامية تقيلة. اليمامية واقفة على البوصة ومش راضية تقفل. ها، الحمامية لو نطت ودخلت، أيوة دخلت ولكن معلقة برضه. ايه الحظ ده. ها، ده معلقة جامد البوصة اللي في الناحية دي. دخلوا الاتنين وداسوا كده، مش قافلة العين دي، عمرها ما هي قافلة، صعبة جدا كده انها تقفل. هما الاتنين جوه المصيدة، لو الحمامية داست على البوصة يا نهار ابيض على هتبقى حلقة سخنة دي. ها، ها يا مسهل. ها، ايوه. لا لا، ده معلقة جامد، ده الاتنين كانوا واقفين عليها ومش راضية تقفل. لا لا، ورايحين جايين على البوصة زي ما انتوا شايفين. هحاول اهم حاجة الاضاءة علشان تبقوا شايفين بس. ها، واقفة على البوصة بس ده معلقة جامد. دي من ضمن العيوب بتاعة النصبانة الغلط بقى. كان زمانها ماسك التلاتة مع بعض، بس اليمامية عمرها ما هتمشي لان زميلتها جوه راحت على العين الناحية دي. طب كويس، تقريبا عايزة تدخل من هنا اهيت علشان برضو ايه ربنا يسهل وتشوفوها وهي بتستطر من الناحية دي، لان الصدم العين التانية ما بيبقاش واضح اوي. والحمامية واقفة برضه على الصورة. هنتن مع اليمامية بس علشان ايه. بصوا يا جماعة، خوفت. بحاول اجيب لكم الاتنين مع بعض، بس العيون اللي هنا ديت ربنا يسهل. العين اللي قصاد الحمامية بتقفل على طول، البوصة بتتزحلق. بس انا كنت عاوز اليمامية اللي تدخل مش الحمامية. مقطع سخن سخن، قمة الإثارة. الحمامية لو عدت على البوصة ان شاء الله هتقفل عليها. ها، ها، هوب هوب. يلا الجمهور زمانه قاعد على اعصابه. يلا ها. ها، مفيش عين في الناحية دي. ادخلي من عندك، ادخلي. ها، يلا يلا نط عدي. اوه معلقة برضو.
يا دي الحظ يا ولاد، في حاجة غلط. ها، طب عدي كمان مرة. بلاش اللي عندي، سيبها لي اليمامية علشان نمسك زميلتي. ها، عدي عدي عدي، ادخلي جوه مرة واحدة، مرة كمان بس. ها، لا مش عايزك تدخلي في العندي بقى، سيبها لي اليمامية، سيبها لي اليمامية دي هتقفل من مرة واحدة. كانت الحبيتين الفخ لو دخلت جوه مش عارفين هتبقى معلقة أخرى ولا ايه، بس ما اعتقدش يعني الحظ هيبقى مساعدهم جامد كده. يا مسهل. ها، يلا اقفليها بقى وخلاص، واليمامة تدخل في عين تانية بقى. طارت. يلا مع السلامة، احنا كده كده كنا هنطلقك، بس كنا عايزين نوري المشاهدين. زي ما شفتوا يا جماعة، البوصة عايزة تتنصب على حاجة بسيطة جدا. اي مصيدة عايزة تتنصب على حاجة بسيطة، لان زي ما انتوا شايفين الطائر يدخل ويطلع في امان الله. بدأت تتحرك اهي. طارت. طيب هي طارت زميلتها، خليكم معايا علشان نروح نجيب ديت وندخلها المصيدة. وهنظبط برضو المصايد، قفلة جاية متحبكة عليها. حطه طبعا مع زمايله. نفتح المسمار تاني وننصب المصيدة. حط ناحية هنا وناحية هنا عكس بعض.
شوفوا العين التانية اللي الحمامة دخلت وطلعت، على الرغم ان انا نصيبها على حاجة بسيطة خالص. تمام. رجع الحب تاني. تمام. حاجة بسم الله ما شاء الله.